اكتشاف بالنسبة لي انه انا ستيل مش بحب نفسي. لقيت كام شخص بيحبني تمام في الناس اللي حواليا، واكتفيت بحبهم ليا واكتفيت باهتمامهم، وحسيت انه يعني خلاص مش مهم انا اهتم بنفسي او مش فارق لي. وكانت اغرب لحظة حسيتها في حياتي، ولما اقول الكلام ده بجد فانا بجد كنت مستغربة جدا اللي انا عايشاه في اللحظة دي. اكتشفت انه انا مبدية حد على نفسي، وده يعني كنت بستحقر اقسم بالله اي بنت تقول كده او تحس بده، او ازاي تنسي نفسك من كتر ما انتي مهتمة قوي بحد تاني. انا في لحظة حسيت ده، لا انا نسيت نفسي من كتر ما انا بحب حد تاني قوي، حتى انا مش وحش خالص بس انا نسيتني، فاهمين؟ ومن عند اللحظة دي عرفت انا المفروض بالظبط اعمل ايه. ما كانش بالسهوله دي، ما كانش اللي هي اللحظه الصدمه يعني في بقى في الافلام دايما بيعملوا كده، اللي هو من بعدها بقى قمت جريت في الشارع والكلام ده. لا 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 كل حاجه يعني بهدوء. جات لي لحظه برضو كنت دايما بفكر فيها بس ما كنتش مدركاها زي ما انا مدركاها دلوقتي، نقطه انه كانك بيبي صغير. انتي لو عندك بيبي صغير هتعملي معاه ايه عشان يكون مرتاح؟ انتي الشخص اللي انتي بتحبيه وهتموتي عليه ده، ولو قالك ارمي نفسك من البلكونه هترمي نفسك عشان بس ترضيه. انتي ليه مش بتعملي ده مع نفسك؟ يعني انتي ليه مش بتحاولي تحسيني حياتك زي ما انتي بتحاولي تحسيني حياة اي حد؟